إخوان أخوات، السلام عليكم أصحاب قناة إلكتروتكنور. مرحبا بكم في الدرس ديال اليوم اللي غادي يكون على الديمارور بروغريسيف التيستار 01. هذا غير كوم اكزامبل، كاينين بزاف ديال لي ديمارور بروغريسيف، كاين بي بي، شنايدر، تيلي ميكانيك. المهم غادي ناخذ لكم ليكزامبل اليوم على شنايدر التيستار 01 ان 2 اللي كتشوفوه في الصورة. هاد الديمارور بروغريسيف لاش كيخدم لي موتور اسينكرون، يعني كيلعب الدور ديال بار اكزومبل الا بغينا نقولوا ديماراج ايطوال تريونغل كنديروا هاد الديمارور بروغريسيف باش ليميتيو هادوك لي بوين دو كورون اللي كيكونوا او ديبي، اللي كيكونوا بارفوا وي فوا تال 10 فوا لو كورون نومينال ديال لابيل دو كورون. كنديروا هاد لي ديمارور بروغريسيف باش الموتور كيديماري يعني افيك رالونتيسمون، يعني بشويه بشويه كيطلع في لا فيتاس بشويه بشويه تيوصل لا فيتاس نومينال ديالو و لو كورون نومينال ديالو بيان سور. دونك هادو هما لي بورن، هاد لي 3 لي بورن دو بويسونس. عندنا هنايا هذا سي ان بوتونسيومتر دو ريغلاج دو طون دو ديماراج، الا بغينا نقولوا لاكسيليراسيون شحال غادي يدير ديال الوقت باش يوصل لا فيتاس نومينال ديالو، يعني غادي يطلع بار اكزومبل في 10 سكوند ولا 15 سكوند كنريغلو هاد لو طون لهنايا. هاد لو بوتونسيومتر pour ajuster le C de tension de démarrage en fonction de la charge du moteur. وهاد بوتونسيومتر الاخر c'est un potentiomètre de réglage de temps de ralentissement، يعني فاش نوقفو شحال غادي يدير الموتور ديال الوقت باش يوصل للزيرو، باش يوصل لا فيتاس زيرو ديالو، يعني 20 سكوند 15 سكوند ولا 10 سكوند ولا سا ديبون. كما قلت هاد لي ديمارور بروغريسيف نقدروا نخدموهم مع نكمل هادو سوسون لي بورن دو كوموند هادو. كما قلت نقدروا نخدموا هاد الديمارور بروغريسيف مع لي كونفويور، مع لي طابي ترانسبورتور، مع لي فونتيلاتور، مع لي كومبريسور اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا الكابلاج ديالو مع واحد لو موتور خديتو كوم اكزامبل. دونك غادي نحتاجو واحد ديجونكتور تيترابولار، وغادي نحتاجو واحد كونتاكتور، وغادي نحتاجو واحد الرولي تيرميك، وغادي نحتاجو بيان سور واحد ديمارور بروغريسيف، وغادي نحتاجو واحد ديجونكتور مونوبولار بور لا كوموند بروتيجي لا كوموند، واحد بوطون ديرجونس، بوطون مارش، بوطون داري، وخديت كوم اكزامبل هنايا واحد لا بومب. دونك كيما العاده غادي ناخدو لا سورس دو ريزو نوتر بليس ار اس تي 3 فاز، غادي نليوهم مع لي بورن دو جونكسيون، لا سورتي ديال ديجونكتور مع لي بورن جونكسيون ديال الكونتاكتور. بيان سور غنخرجو من الرولي تيرميك، غادي نمشيو لي بورن دو بويسونس ديال ديمارور بروغريسيف. الخرجه ديال الديمارور بروغريسيف غادي نمشيو لا بومب، بيان سور هادو لي كونتاكت دو بويسونس. غادي نكابليو لو نوتر مع ا2 ديال الكونتاكتور بيان سور هي الاولى. من بعد غادي ندوزو لا كوموند، غادي نمشيو للديجونكتور مونوبولار. الخرجه ديال ديجونكتور مونوبولار غادي نمشيو ل 95 ديال الرولي تيرميك. الروتور 96 غادي نمشيو البوطون ديرجونس. من البوطون ديرجونس اللي غادي نسميوها اس 1 غادي نمشيو البوطون مارش غادي نسميوها اس 2، والكومه اللي بيناتهم غادي نمشيو لواحد الكونتاكت في لي بورن دو كوموند ديال الديمارور بروغريسيف اللي سميتو ار 1 ا. والخرجه ديال
البوطون مارش غادي نمشيو لواحد البورن اللي سميتو R1C ديال ديمارور بروغريسيف، والخرجة عاود تاني ديال البوطون S2 دو مارش. هادو الاخوان راه دو بلوك هنايا في هاد لو بوطون مارش، كاين بلوك 1 و بلوك 2، ما عندهم حتى شي علاقه بيناتهم. العلاقه اللي كاينه هي فاش كنتكيو على S2 كنسدو لي دو كونتاكت. دونك خديت واحد لو كومه ما بين البوطون داري والبوطون مارش S2 ومشيت لواحد الكونتاكت ديال ديمارور بروغريسيف او بورن ديال ديمارور بروغريسيف اللي سميتو LE1. فوالا، ومن هاد لو كوما لهنا لونتيسيدون ديالو مشيت لواحد لابورن ديال ديمارور بروغريسيف اللي سميتها LE2. بقات ليا لا سورتي ديال البوطون داري. فين غادي نديها؟ غادي نديها لواحد لابورن ديال ديمارور بروغريسيف اللي سميتها LE1 بليس. دونك هنا وصلت الميزون مارش. دابا فاش غادي نتكي على هاد البوطون بوسوار غادي نسدو كونتاكت. غادي نسد هاد لو كونتاكت الاول اللي بلو نوار افيك دي بوينتيي هنايا. دونك غادي نسد هاد لو كونتاكت R1A و R1C، او ميم طون غادي نسد لو كونتاكت LE1 و لو كونتاكت LE1-2. دونك فاش غادي نتكي على هاد البوطون بوسوار كيما قلت غادي تسدو، غادي تسد ليا LE1 مع LE2. اشنو غادي يوقع؟ من هاد R1C غادي تمشي لا كوموند لا بوبين ديال الكونتاكتور. بيان سور غادي تسد الكونتاكت، غادي تسد لا بوبين ديال الكونتاكتور. غادي يدوزو ليا تروا فاز ديمارور بروغريسيف. من ديمارور بروغريسيف غادي ديمار ليا لا بومب. هادشي اللي كاين الاخوان. ودابا غادي ندوزو للشيما. هاد الشيما ديال هاد الكابلاج هذا بحال دزنا حاطين الماتيريال قدامنا وكنكابليو. دابا غادي ندوزو للشيما اللي خدمنا بها. الشيما هي هذه الاخوان، هذه هي لو شيما. هذه انا غادي نهضر عليها من بعد. المهم نشرح لكم. هذه كيما كتشوفوا هنايا كندخل بواحد 220 يعني الماكسيموم، نقدر ندخل ب 110 ماشي مشكل. هنايا عندي ديجونكتور، عندي هنا رولي تيرميك، عندي بوطون ديرجونس، وعندي واحد البوطون مارش اللي كتشوفوا اللي عندها دو كونتاكت. ها هي غاديه هنا الاخوان. عندي هنايا S2. دونك سي لو ميم بوطون، راه نفس البوطون غير هو عنده دو بلوك اللي غادي يسد ليا لهنا. فاش غادي نتكي هنا غادي تسد الR1A مع الR1C، وغادي تسد او ميم طون LE1 مع LE2 كما كتشوفوا لهنا. الا تكيت على البوطون S3 راه بحال تكيت على اري اللي هي LE1 بليس مع LE1. هنايا هاد لو شيما كما كتشوفوا استخدمت كونتاكتور بليس الرولي تيرميك. في حين الا بغيت نستغنى على هاد الكونتاكتور ممكن يعني كندير غير ان ديجونكتور رولي تيرميك واحد 3 فيزيبل وكندوز لديمارور بروغريسيف. هنا بغيت نخدم بلي بوطون اري بوطون مارش اوكي نفس الشيء. يعني غادي نتكي على S2 غادي تزد ليا LE2 مع LE1 لو ديمارور فا ديماري. نتكي على S1 غادي نوقف لو ديمارور، بيان سور الموتور غيوقف. اولا نستغنى على هاد LE1 وغادي ندير واحد سيليكتور غادي نلي LE بليس مع LE2. هذا ان سيليكتور الاخوان، يعني ممكن في بوزيسيون 1-0-1 يعني خدم ووقف هو نيت بلا ما نستخدم هاد LE1. دونك هادشي اللي كاين الاخوان في الدرس ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم وما تنساوناش من التشجيع ومن الدعم ديالكم، وتبارك الله عليكم.